السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 21 من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتعرف على طرق التعامل مع التاريخ والوقت في الفيجوال بيزك أبليكيشن، فهيا بنا. في الملف الذي معنا اليوم مجموعة من الأكواد. وضعنا Option Explicit في البداية، وبالتالي جميع المتغيرات سيتم تعريفها. dim d as date، إذا عرفت الدي أنه date، عرفت الدي المتغير دي بأنه تاريخ. إذا أي شيء سيخزن داخل حرف الدي سيكون تاريخ. لكتابة التاريخ نكتب المتغير ثم يساوي ثم هاتش، وبين التو هاتشز التاريخ. نريد هنا أن نلاحظ ملاحظة، بفرض أنني غيرت 5 إلى 22، يعني تاريخ 5/7/2021. ماذا حدث؟ انتقلت ال 22 هنا. إذا التاريخ يتم كتابته شهر، يوم، سنة، بناء على التاريخ الموجود الخاص بالجهاز. وبالتالي عند كتابة التاريخ يجب أن نكون مراعين لهذه النقطة. ممكن أن أكتب التاريخ بهذا الشكل. انظروا ماذا حدث عندما كتبت دي تساوي هاتش 7/ماي/2021 للتأكد من أن الشهر هو شهر 5 وليس شهر 7. وبمجرد ما استخدمت الأمر تم تحويله مباشرة. لذلك يجب أن نكون متأكدين من كيفية كتابة التاريخ، أين اليوم وأين الشهر. هذه أول ملحوظة. في السابق تحدثنا عن مجموعة من الشاشات، الإيميديات واللوكالز لم نستخدمهم قبل ذلك، وقلنا قبل ذلك أننا من فيو نستطيع إظهار هذه الشاشات. إيميديات ويندو وهي شاشة تظهر بالكنترول مع الجي، واللوكال ويندو. أنا أظهرت الشاشتين وسوف نستخدمهم إن شاء الله. ويمكن استخدام الديباج برنت عند كتابة الكود، وذلك لمعرفة قيم المتغيرات والنتائج التي سوف تظهر قبل التنفيذ الفعلي. فهو أسلوب مساعدة للمبرمج في أن يظهر ما يحدث للمتغيرات. وسنلاحظ أمرا آخر، أن في شاشة اللوكال سيتم تحديد قيم المتغيرات لحظة بلحظة في كل خطوة من خطوات البرنامج. سنرى ذلك الآن. سوف أقوم بتوسعة هذه الشاشة قليلا. دي هو التاريخ، وأنا أريد أن أظهر شكل التاريخ. كيف سيظهر معي التاريخ عندما أستعمل الدي وأضعها مثلا على سبيل المثال في رينج A4 كما حدث هنا. فأكتب debug دوت برنت دي وأنفذها، ستظهر النتيجة في شاشة الإيميل. وسنرى التغير الحادث في شاشة اللوكال. سأنفذ هذا الكود بالF8. انظر، أول ما بدأت الكود ظهر عندي في شاشة اللوكالز دي متغير، موديول واحد بداخله متغير. هذا المتغير اسمه دي. قيمة المتغير الوقت 0 ونوعه ديت. إذا يستطيع أن يتعرف على أي متغيرات موجودة عندك في الكود. نكمل. شاشة الإيميديت لم يحدث فيها شيء. أخذ الدي وخزن بداخله التاريخ. لننظر ماذا سيحدث عند الضغط على F8. تحولت قيمة الدي مباشرة للتاريخ المخزن الذي ذكرناه في الكود. السطر الذي بعده debug برنت اطبع قيمة الدي. أظهر لي نتيجة قيمة الدي التي سوف تظهر عندي في الإيميديت. شيت 1 رينج A4 value تساوي دي. شيت 1 رينج A4 بالفعل وضع التاريخ.
ثم دي 4 تساوي A4. دي 4 تساوي A4. عندما سويت الدي 4 بالإي 4 وجدت أن الشكل هنا مختلف. لماذا الشكل هنا مختلف؟ الشكل هنا مختلف لأنني أعطيت هذا العمود تنسيقا هوم، وذهبت إلى فورمات واخترت فورمات سيل واخترت ديت، أو من هنا اخترت تنسيق الديت وحددت أن الديت سيكون بهذا الشكل. فورمات اخترت هذا الشكل في الديت. إذن لأنني قمت بتحديد تنسيق معين للتاريخ ظهر التاريخ بهذا الشكل، وإلا كان سيظهر بنفس الشكل الموجود في الإي 4. ننتقل إلى الكود الثاني. ابتداء أنا وضعت في A5 ديت، دالة ديت هي دالة في الفي بي اي لإظهار التاريخ، وفي الإي 6 تساوي ناو دالة في الفي بي اي تعطي التاريخ والوقت. التاريخ والوقت. لننظر بالاف 8. انظر هنا في الموديول لا يوجد شيء، لا يوجد أي متغيرات في هذا الموديول، وبالتالي لا يظهر أي شيء هنا. هذا قديم. في A5 F8 وضع التاريخ. في A6 وضع التاريخ والوقت الحالي. إذا ديت تعطي التاريخ الحالي، وناو تعطي التاريخ والتوقيت الحالي. ثم استخدمت خاصية نمبر فورمات لتغيير التنسيق الخاص بالتاريخ في البي 5 والبي 6، وكذلك البي 7 والبي 8. إذا في البي 5 جعلت التاريخ يوم، شهر، سنة. نلاحظ، ننفذ ثم F8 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 F8. هو غير تنسيق هذه الخلايا من أول A5 حتى ال A8 بهذا الشكل، وسوف نعود إليها إن شاء الله. ثم قلت له أن قيمة B5 تساوي today. B5 تساوي today. ثم ساويت البي 6 بالبي 5 والبي 7 بالبي 5 والبي 8 بالبي 5. جعلت هذه الثلاث أوامر في نفس السطر، ولكي أقوم بكتابة أكثر من أمر في نفس السطر أفصل بينها بالنقطتين. استخدام النقطتين للفصل بين أكثر من أمر في نفس السطر. ثم في C6 وضعت قيمة التاريخ والوقت، وفي C7 وضعت تأثير معين، تغيير التنسيق بشكل معين. ثم سويت C6 بC7 لنرى ماذا حدث. دي اليوم، M الشهر، M2M أعطى الشهر كرقم، 3M وضع الشهر ككلمة. ليه؟ لو 4M مثلا فبراير، 3M هتبقى FEB، أما لو في 4M هتبقى فبراير كاملة. كذلك السنة، 4Y أعطت السنة كاملة، 2Y أعطت قيمتين أو خانتين. إذا حتى المنث M واحدة أعطت الرقم بدون الصفر. إذا كيفية تنسيق التاريخ كيفما شئت تستطيع أن تقوم بها بوضعها بين قوسين باستخدام خاصية النمبر فورمات. كذلك هنا في الناو أو التوقيت، التاريخ ثم الوقت. هذا هو الملاحظ في البداية. دالة ناو تعطي هذه النتيجة مباشرة، ولكن قمت بتغيير تنسيقها بوضع الساعة على خانتين، والدقيقة على خانتين، والثواني على خانتين. هنا الثواني لا تظهر. هنا نريد أن نلاحظ بعض الملاحظات. ديت وناو دالتان في الفيجوال بيزك ابلكيشن، ولذلك قلنا يساوي مباشرة ديت وناو. نلاحظ هنا أنني وضعت علامات التنصيص يساوي today. today هي دالة في الإكسل في B5. لماذا B5؟ تفعل الB5 ماذا وجدنا؟ يساوي today. لاحظ يساوي today. في الباقي لم يفعل ذلك. هذه هي طريقة
كيفية وضع دالة في الإكسل داخل خلية. يعني كأنك جئت هنا في هذه الخلية وكتبت يساوي today كما تستخدم هذا الإكسل. كيف تقوم بها في الفيجوال بيزك ابلكيشن؟ تضع علامات التنصيص، وداخل علامات التنصيص يساوي. لاحظ يساوي value تساوي ثم علامات تنصيص يساوي ثم تكتب الدالة الموجودة أو المستخدمة داخل الإكسل. كذلك هنا في ناو في C6 لاحظ. إذا ناو وتوداي هما دالتين مستخدمتين داخل الإكسل وليست في الفيجوال بيزك. واستطعت عن طريق هذا الشكل أو هذا الأسلوب أن أضع هذه الدوال داخل الخلية المختارة. في هذا الكود dim d as date ثم سويت d بالديت التاريخ الحالي، ثم طلبت منه أن يقوم بعمل تنسيق للديت والتايم فورمات ديت تايم. استخدمت أسلوب آخر غير النمبر فورمات ديت تايم، وفتحت قوس لنرى هذه الدالة فورمات ديت تايم ثم أفتح قوس. ما هو التعبير المراد؟ الديت. أنا أريد أن أغير الديت اللي هو دي، وضعته في متغير يسمى دي ثم فاصلة. نجد بي جنرال ديت تاريخ عام، لونج ديت تاريخ طويل، لونج تايم وقت تاريخ طويل مع الوقت، شورت ديت وشورت تايم. ولذلك استخدمت جميع هذه الطرق أو الأساليب. سأقوم بتنفيذ هذا الكود بالاف 8. لاحظ ماذا حدث هنا. قيمة الدي هي التاريخ الحالي. ننفذ جميع الكود ونذهب إلى الاتش. نجد أنه وضع من أول H2. هذه هي طريقة الجنرال ديت أو هذا شكل الجنرال ديت. اللونج ديت سيكون بهذا الشكل، الشورت ديت سيكون بهذا الشكل، في حالة اختيار الشورت تايم سيكون التايم كهذا الشكل، في حالة اللونج تايم سيكون اللونج تايم بهذا الشكل. إذا أنا أستطيع أن أستخدم الأشكال المخزنة داخل الجهاز بالنسبة للتاريخ والتايم عن طريق فورمات ديت تايم. أما إذا أحببت أن أقوم بعمل كاستمايزيشن أو تخصيص بشكل معين فأستخدم النمبر فورمات. نأتي للكود الذي بعد ذلك. في هذا الكود نفس الشيء، وضعنا دي as date ثم date ثم جينا على الجي 2 وقمنا بعمل بعض الأوامر. نرى ماذا سيحدث. سأقوم بتنفيذ هذا الكود مباشرة. ماذا حدث في هذا الكود؟ جي 2 فورمات دي الديت. سأقوم بتنسيق التاريخ. كيف تنسيق؟ فاصلة أضع التنسيق بين علامات تنسيق. دي أي اذكر لي اليوم كاملا، ثم اذكر لي اليوم كرقم، ثم اذكر لي الشهر، ثم اذكر لي السنة. ماي جاءت كما هي لأن تاريخ اليوم 5 شهر 5، فماي كاملة هي ماي وكأبريفيشن ماي. استخدمت أمر داي في استخلاص اليوم من التاريخ، ومنث في استخلاص الشهر من التاريخ، واليير في استخلاص السنة من التاريخ. فأصبح في الكي 2 اليوم، الشهر، السنة. هل أستطيع أن أغير الخمسة وتصبح ماي؟ نعم، عن طريق دالة الفورمات قبل المنث. إذا هذه دوال داي ومنث وير، وهي نفسها استخدام دوال موجودة في الإكسل، موجودة داخل الإكسل وموجودة في الفيجوال بيزك ابلكيشن. أيضا عندنا دالة أخرى ديت سيريال. سوف أقوم بالعكس في الام 2. هذا هو اليوم وهذا هو الشهر وهذا هو السنة. أريد أن أجمعهم وأجعل التاريخ كاملا بهذا الشكل. فأكتب ديت سيريال ثم أفتح قوس ثم أضع السنة فاصلة الشهر فاصلة اليوم وأغلق القوس. وهذا ما فعلته. قمت بتجميع السنة الشهر اليوم داخل ديت سيريال فأعطى التاريخ. طبعا بالطبع L3 قمت بعمل تنسيق لهذا التاريخ. فورمات افتح قوس ديت سيريال وثم قمت بتغيير
التاريخ بهذا الشكل، بأن يظهر بهذا الشكل، وبالتالي ظهر بهذا الشكل. نأتي إلى هذا الكود. الآن أريد أن أقوم بحساب العمر، فلو وضعنا هنا تاريخ 29/1968 29/9/68. اس متغير سوف يتم تخزين التاريخ به. اس تساوي كي 11 اللي هو تاريخ البداية ستارت، والاي كذلك فاينل ديت او اند ديت ال 11. اذا خزنت هذه القيمة هنا وخزنت هذه القيمة هنا. ثم كي 13 هنا كي 13 تساوي اي ناقص اس. اذا كي 13 سوف يقوم بطرح التاريخين من بعض واعطاء القيمة هنا. ثم جئت في كي 4 حتى كي 18 استخدمت دالة ديت ديف. ديت ديف هو الفارق بين تاريخين. أريد أن أظهر الفارق بين التاريخين ولكن على شكل أيام، على شكل أسابيع، على شكل أشهر، على شكل سنوات. وهذا هو الساينتكس الخاص بالديت ديفينيشن. ونلاحظ أن هذا الجزء اختياري، وهو ما يغير في قيمة استخدام الواي والدي والدبليو والدبليو دبليو، لأن هذا يعتمد على هل بدأنا من بداية الأسبوع السبت أو الأحد على حسب التقويم المستخدم في الدولة. لنرى F8. نلاحظ أننا عندنا متغيرين بدأوا بالصفر. هذا المتغير أخذ هذا التاريخ، وهذا المتغير أخذ هذا التاريخ. ثم أكملنا. نلاحظ كم يوم بين التاريخين، هذا هو عدد الأيام. كم أسبوع، هذا عدد الأسابيع. كم شهر، هذا عدد الأشهر. كم سنة ما بين الاثنين فرق، هذا هو الفرق في السنوات. ثم استخدمت في الكي 18 ورك شيت فانكشن نتورك دايز اس والاي. نتورك دايز هو دالة موجودة في الإكسل، ولذلك استخدمت ورك شيت فانكشن للتعامل معها، تقوم بحساب عدد أيام العمل فقط، وبالتالي هذا هو عدد أيام العمل، أما هذا هو عدد أيام الإجمال. سوف نلاحظ شيء، أنه قام في حساب السنوات بطرح السنتين من بعض، ولكن لم يأخذ في الاعتبار الأشهر والأيام، ولذلك أعطى 53 عاما. في هذا الكود قمنا بحساب، سوف أقوم بتشغيله مباشرة. قمنا بحساب السنة هنا، الفرق بينهما، فأظهر لي 52. كيف حدث هذا التغيير؟ نلاحظ هنا نفس الشيء، الستارت والإند هما نفس القيمتين. ثم استخدمت الواي في حساب كم عدد الفرق بين السنوات، أعطاني 53 اللي هي موجودة هنا. ثم استخدمت الدي إن التاريخ يكون ديت. لاحظ هنا 29/9/2021. هنا أعطى تاريخ المناسبة السنوي، يعني هذا التاريخ 29/9/1968. الآن في هذا العام يكون كم؟ يكون 29/9/2021، وطرح الاثنين من بعض. فإذا كان هذا التاريخ 29/9/2021 لم نصل بعد له حتى الآن، فينقص سنة من السنوات. y تساوي y ناقص 1. ثم يضع قيمة الواي في الH في الN 11، فأعطى بالضبط 52 عام، لأن سيصل إلى 53 عاما عندما نصل إلى 29 سبتمبر 2021. الآن نحن في 1 مايو 2021، إذا هو لم يصل إلى 53 عام، وبالتالي استخدمنا أمر جديد هو ديت آد. ونلاحظ أننا استخدمنا ديت آد، وديت آد تعطيني التاريخ المقابل للمناسبة السنوية للتاريخ الموضوع هنا. بهذا نكون قد وصلنا لنهاية حلقة اليوم، وفي الحلقة القادمة بإذن الله سوف نتحدث عن كيفية التعامل مع النصوص. نراكم على بركة الله.